السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ صحيحة لاباس؟ المهم نتمنى تكونوا كلكم بخير. اليوم عندنا الجزء الثاني من الفيديو اللي اخر فيديو درت هو ديال لي فيرب برونومينو بريزون و باسي كومبوزي. هذا الدرس كاين في المستوى السادس ابتدائي في الوحدة الخامسة. لي فيرب برونومينو قلنا بان ملي كنبغيو نصرفوا لي فيرب برونومينو في لو باسي كومبوزي كنستعملوا لوكسيليير اتر. خاصنا نردوا البال لواحد القضيه اللي غنطرقوا ليها اليوم، اللي هي لاكور. امتى كنديروا لاكور وامتى ما كنديروش؟ هاد النقط خاصنا ناخذوها بعين الاعتبار باش ما تكونش عندنا حتى شي اخطاء في لا فورم برونومينال. غادي نتعرفوا ان شاء الله على هاد القواعد، غادي نحطهم لكم في صندوق الوصف باذن الله باش تبقاو عاقلين عليهم، ديروهم في شي ورقه وخاصكم تحفظوهم. القاعده ديال لي كا داكور، الحالات ملي كيكون عندنا لاكور عندنا جوج. شنو هي الحاله الاولانيه؟ Le participe passé s'accorde avec le sujet du verbe lorsque le sujet fait l'action sur lui-même. ملي كيكون عندنا le sujet fait l'action sur lui-même، يعني الفاعل كيدير هذاك الفعل عليه هويا، يعني لو سوجي سوبي هذيك لاكسيون. هنا كيكون عندنا لاكور. كيفاش لاكور؟ اون جونغ اي اون نومبر. كنردوا البال وقت ما كان عندنا ان سوجي كنردوا ليه البال واش هو بلوريال، راه غنديروا لو بارتيسيب باسي في البلوريال. كان عندنا في الفيمينان خاصنا نديروا لو بارتيسيب باسي في الفيمينان. هنايا هو ملي كيكون عندنا لاكور. الجمله شنو كتقول؟ ils se sont aperçus de leur erreur. هنايا في هذه الجمله عندنا لو اس بالاحمر. لو اس بالاحمر، علاش لو اس بالاحمر؟ حيت هنايا كاين عندنا il avec s وهنا لو سوجي سوبي هاد لاكسيون. ils se sont aperçus de leur erreur. ردوا هما البال الخطا اللي داروا. كترجمه للجمله ils se sont lavés، ils se sont battus. هنايا عندنا لو اس وهنايا عندنا لو اس. هنايا في هاد الجمل كاملين لو سوجي دو فيرب le sujet fait l'action sur lui-même. Le sujet fait l'action sur lui-même. هنا كيكون عندنا l'accord en genre et en nombre. الحالة الثانية، le participe passé s'accorde avec son COD en genre et en nombre lorsque le COD précède le verbe. شنو كتعني هادي؟ لو سي او دي ديجا درناه في اول فيديو من الفيديوهات ديال هاد الدروس اللي درنا في هاد الفتره. سي او دي لو كومبليمون دوبجي ديريكت. هاد لو كومبليمون دوبجي ديريكت ملي كيسبق لينا الفعل بريسيد، لو فيرب بريسيدي ها هو. ملي سي او دي كيسبق لينا الفعل كنديروا لاكور. بحالاش les mains qu'ils se sont lavés. les mains qu'ils se sont lavés. هنايا درنا لو بارتيسيب باسي هو هاد لافي اللي كتشوفوا هنايا. حيدوا هاد لو اس، او اس حيدوها. هاد لافي هو لو بارتيسيب باسي. علاش درنا او اس؟ هاد لو او ديال لي مان حيت فيمينا وهاد لو اس ديال لي مان حيت بلوريال. خاصنا نردوا البال ديما لهاد السوجي، نحلو فيه عينينا مزيان ونشوفوا بان الا كانت عندنا لو اس راه حتى في لو بارتيسيب باسي غيكون لو اس. كان عندنا هنايا سانغولي، هذا غادي يبقى سانغولي وما غنديش نديرو فيه لو اس. دونك هنا لو كومبليمون دوبجي بريسيد لو بارتيسيب باسي، بريسيد لو فيرب. دونك غادي يكون عندنا لاكور وردوا البال لو جونغ ولو نومبر ديال هاد لو كومبليمون. الجمله الثانيه، les lettres qu'ils se sont écrites عندنا او اس. علاش او اس؟ او حيت لي lettres féminin كنقولوا ما كنقولوش لو لتر ولا ان لتر، كنقولوا اون لتر ولا لا لتر. علاش درنا اس؟ حيت لي لتر في البلوريال كاينه عندنا اس هنا و اس هنايا. دونك غادي نديرو لاكور او اس. les billets qu'ils se sont répartis. les billets عندنا هنايا في البلوريال غنديرو اس. وعلاش ما درناش لو او؟ حيت كنقولوا ان بيي ما كنقولوش
une billet كنقولوا le billet un billet. هنا في الجمل كاملين لو كومبليمون دوبجي بريسيد لو فيرب. لو كومبليمون دوبجي كيسبق لينا الفعل. لي مان سبق لينا الفعل، لي لتر سبق لينا الفعل، لي بيي سبق لينا الفعل، يعني غادي يكون عندنا هنايا لاكور. في لي كا دو نو اكور امتى ما كيكونش عندنا لاكور، امتى ما كنديروش هذيك لو اس وامتى ما كنديروش هذيك لو او، ملي كيكون عندنا العكس، ملي كيكون عندنا لو سي او دي من بعد الفعل. الحاله الاولى سي او دي كيسبق لينا الفعل كنديرو لاكور، سي او دي كيجي من وراء الفعل ما كنديروش لاكور. عندنا دو فيرب خاصنا نردو ليهم البال في القاعده. بريسيد لو فيرب بريسيدي هي سبق لينا الفعل كيكون لاكور. سوي لو فيرب سويفر كيتبع لينا الفعل ما كيكون عندناش لاكور. كيفاش؟ ils se sont lavé les mains. الا رديتو البال لافي هنايا ها هي هاد لافي راه ما درناش فيها اس. علاش؟ حيت لو كومبليمون دوبجي جا من ورا لو بارتيسيب باسي، دونك il y a pas d'accord. ils se sont écrit des lettres. ها هو لو بارتيسيب باسي وها هو لو كومبليمون دوبجي. واخا فيمينا واخا بلوريال هنا راه ما زدنا والو. علاش؟ حيت لو كومبليمون دوبجي جا مورا الفعل. ils se sont répartis tous les billets. répartis بقات هي مازلنا لا او مازلنا لا اس، ولي بيي جات لينا من ورا البارتيسيب باسي ما درناش فيها ما درناش لاكور في هاد réparti. donc il y a pas d'accord. quand le C ou D suit le verbe ما كيكونش عندنا لاكور. هذه هي القاعده كما قلت غادي نحطها لكم في صندوق الوصف باش تردوا ليها البال، وحبذا لو تكتبوها باش تبقاو عاقلين عليها. حيت لا فورم برونومينال كما قلتي راه الا نسيتو هذاك لو اس راه هي اون بتيت لتر، واحد الحرف صغير الى حيد راه كيكون عندنا خطا. ماشي تحقروا تقولوا اس ماشي مشكل، لا نو. لو اس ديال البلوريال ولو او ديال الفيمينا خاصنا نردوا ليه البال مزيان، خاصنا نردوا البال لاكور اون جونغ اون نومبر، ونركزوا على لو جونغ شنو هو ونركزوا على لو نومبر شنو هو باش ما يكونش عندنا اخطاء في لا فورم برونومينال. الا التزمنا بالقواعد راه ما غادي يكون عندنا حتى خطا. علاش كل مره كنقول راه سهل هذا الدرس وسهل هذاك الدرس؟ حيت كنتبعوا القواعد. تبعتي القواعد ما غادي تطيح في حتى شي مشكل. دونك لاكور كيكون عندنا ملي كيكون لو سي او دي سابق لينا لو فيرب بريسيد لو فيرب كيكون عندنا لاكور. امتى ما كيكونش عندنا لاكور؟ كون لو سي او دي سوي لو فيرب suivre يعني كيتبع لينا الفعل ما كنديروش لاكور. غادي نمشيو للتمارين باش نفهمو اكثر. recopier les phrases dont le verbe est à la forme pronominale. عندنا هنايا 3 phrases سي بون كلهم سولينيي، وهاد ثلاثه الفراز خاصنا نتعرفوا اين وحده كاينه لا فورم برونومينال غادي نديروها بالاحمر، واللي ما فيهاش لا فورم برونومينال غادي نخلوها كيما هي. لا malade est guérie. vous vous êtes inquiété pour rien. il s'inscrit au cours de théâtre. la malade est guérie. اشنا هي la malade est guérie؟ pardon. La malade est guérie يعني المريضة شفيت. guérir le verbe guérir جاي لنا من لو نون لا guérison. ناخدو كلمات اللي هي الشفاء ولا التداوي أو التعافي. لا malade est guérie يعني المريضة شفيت. برات كما كنقولوا بالدارجة. وكنطلبوا من الله تعالى في هذا الصدد يشافي لنا جميع المرضى اللي كاينين في العالم يا ربي. يا ربي تشافيهم. لا malade est guérie هنايا ما كاين عندناش لو برونون ريفليشي. دونك ما شنو هو لو برونون ريفليشي؟ هو هذاك سو اللي كيكون لينا في لا فورم برونومينال. دونك هنايا ما كاين عندناش ان فيرب برونومينال. vous vous êtes inquiété pour rien. هنايا عندنا لو vous فينا هو لو برونون ريفليشي؟ هذا vous. هاد vous هادي هي هو لو سوجي، وهاد vous هذا هو ديال لا فورم برونومينال ديك سو. ما يمكن ليناش نديرو vous ولا vous te vous me. non on peut pas le faire. غادي نقولو vous
زانكيتي. هذا هو لو بارتيسيب باسي مع لوكسيليير اتر اللي هو هذا، وهذا لو بارتيسيب باسي لا رديتو البال هاد لا بتيت اس، هاد اس هادي ديال البلوريال، حيت فو راه هنايا راه البلوريال. دونك درنا لاكور هنايا، هادي كلها غادي نديروها في الاحمر حيت هادي فورم برونومينال. نردوا البال مزيان لو سوجي واش هو يا كان في المفرد ولا في الجمع، باش نردوا البال واش نديروا لاكور ولا ما غاديش نديروه. il s'inscrit au cours de théâtre. عندنا il هو sujet، وعندنا inscrit s'inscrit هو لو فيرب. كاين لينا هنا هذا في لو بريزون دو لانديكاتيف، وعندنا هاد لو اس هو لو برونون ريفليشي. علاش كتبان لكم هاد لابوستروف؟ حيت هو الاصل تاع هاد اس ابوستروف هو سو، ولكن ملي كتلاقى لينا فوايل مع فوايل، هذيك لو او مع لو اي، اون بو با دير il se inscrit، كنقولوا كنحيدوا داك لو او بحال هكا ياك، وكنديروا لابوستروف بلاصه داك لو او ديال سو. ما يمكن ليناش نحيدوا لو اي، راه غنخرجوا على لا فورم ديال لو فيرب، غادي نحتفظوا بلا فورم ديال لو فيرب، وغادي نخليو لا فوايل ديال لو فيرب، وغنحيدوا لو او ديال لو برونون ريفليشي، وغادي نديروا في بلاصتها لابوستروف. غادي يكون عندنا il s'inscrit. هنايا عندنا forme pronominale. on va mettre هاد لا phrase bleu rouge كامله. دونك عندنا لا forme pronominale في B و C. التمرين الثاني. trouver la forme pronominale qui convient. tu t'abrites sous le vent. vous vous rendez compte de votre erreur. la voisine se promène dans le jardin. je me fatigue facilement. les enfants se calment. tu t'abrites. أول حاجة فينا هو السوجي هو tu، فينا هو لو فيرب abrite، وعندنا لو تي هنايا بحال سانسكري. عندنا ت tu te abrites، ما يمكن ليناش نديرو tu te abrites، دونك tu t'abrites sous le vent، يعني tu t'abrites تحتمي شي حاجه، مشي ملجأ ولا شي بلاصه. الا مثلا كتصب الشتاء ولا شي حاجه كتضرق راسك، tu t'abrites تحتمي. vous vous rendez compte de votre erreur. عندنا هنايا وقت ما شفتوا هاد فو معاوده ولا نو معاوده، هنايا راه عندنا لا فورم برونومينال. دونك vous rendez le verbe rendre. هنايا ملي كيكون عندنا لا فورم برونومينال se rendre. ez هنا le présent de l'indicatif. عندنا le présent de l'indicatif، دونك عندنا vous vous rendez compte. هنايا غنديرو بحال هكا vous vous rendez compte. la voisine se promène dans le jardin. عندنا la voisine هو le sujet، وعندنا promène هو le verbe، وهاد سو نورمالمون ليكزارسيس راه ما كاينش فيه هادو، ولكن انا درتهم باش نوفر الوقت. سو هو لو برونون ريفليشي، كنقولوا لا فوازين سو برومين دون لو جاردان، الجاره كدور ولا تتجول في الحديقه في الجرده. دونك هنايا درنا لو او حيت عندنا لو بريزون دو لانديكاتيف، وعندنا لا فوازين. علاش لا فوازين خاصنا نعوضوها بان برونون بيرسونيل عائد عليها، هي الضمير ال، كنديروا ال. je me fatigue facilement، كنعيا دغيا ولا بسهوله، كنديروا je هو لو sujet، و fatigue لو verbe fatiguer se fatiguer، وهنايا عندنا me. خاصنا نردوا البال، راه عندنا جو ماشي جو تو. الا غنقولوا جو تو فاتيغ هنا بحال قلتي كنعييك، اما الا بغات تهضر على راسك تقول جو مو فاتيغ فاسيلمون كنتعب بسهوله. لي زونفون سو كالم. لي زونفون سو كالم هذا هو في البلوريال غادي نديروه بالاحمر، ولو فيرب هنايا كالم سو كالم حتى هي بالاحمر. عندنا ان تي في البلوريال، كلهم هادو في لا فورم برونومينال. كنردوا البال لي زونفون غادي نديروه في بلاصتها il في البلوريال، وهنايا ان تي ديال التيرمينيزون ديال بريزون دو لانديكاتيف. هاد الافعال كلهم في بروميير جروب من غير روندر تروازيام جروب. دونك غنخلي لكم تمرين اخر في صندوق الوصف، وغادي نخلي لكم القاعده في صندوق الوصف. درنا هاد لي زيكزارسيس اونصومبل، نتمنى انكم فهمتوا معايا الدرس،
وخليوا لي كومونتير الا ما فهمتوا شي حاجه، لايكيو وبارطاجيو، وبسلام عليكم.